بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم غادي نوريكم منتوج جديد، البروبيوتيك. هذا ها هو بروبيوتيك، منتوج غني عن التعريف. هذا يحسن التوازن الميكروبي للنحل، القناة الهضمية تاعو، مضاد حيوي وتنشيط وتقوية النحل، ويهدئ النحل بيولوجيا، ومضاد للفاروا. هذا منتوج في القمة. دوك نوريكم كيفاش غادي نستعملوه. شوف هكا تشوف عندنا شو تستعمل هكا، رشة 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 رشة. غادي نحطو هذا الكادر. وهذا مليح للجهاز، مليح النوزيما، الفاروا، كيما نقولوا البكتيريا. هكذا هكذا هذا نقوم كل 3 أيام، من بعد نكون نستعملوه خطرة في السيمانة. منتوج في القمة. هذا المنتوج أنا لاحظته كاين غير في أمريكا وكندا يستعملوه النحالين. هنا في الجزائر راه كاينة شركة جزائرية راه تنتجه وما شاء الله. منتوج غني عن التعريف. هاكا كملنا الخلية تاعنا والحمد لله. فيها شوية المنتوج هذا، شنو نشوفو؟ هاي بروبيوتيك، منتوج جزائري. والسلام عليكم ورحمة الله.